الاخوان عرفتي كورونا ما بقاتش محتاج الابداع باش دير الفلوس، محتاجه هي الاساسيات. عندنا بزاف الناس في يوكان كيبيعوا الفرماج، كيبيعوا اللحم، كيبيعوا الزيت لوسيور، كيبيعوا الخضره البطاطا وخدامين. اليوم كنحتفلوا ب10 حانوت كتحل في يوكان. ما قلناش هاد الفكره هادي، ما عمر دوينا عليها. 10 حانوت كيبيعوا الزيت، بطاطا، الخرشوف، اي حاجه كيبيعوها وخدامين يا معلم. عرفت شنو هي خدامين؟ خدامين. الدراري ما يمكنش ندوي في لي شيفر وممنوع اني نخرج لي شيفر، ولكن وحق الرب بلا داكشي اللي كيضرب موظف في عام مغربي وانجينيور كيتضرب في النهار معلم. شوفها معلم الوقت كي ولات. الخوت اللي تيقول لي اخويا السيمو باغي تنعرف البرودوي عاد نبدا، الخوت راه خدامين حاليا غير في بطاطا ومطيشه واللحام والحوت، اي حاجه خضره تجي سير لحم حاطين الخوت كتباع وكيمشيو يوصلوا ياخذوا فليسات. معلم انا متاكد ان كورونا غادي يكون عندها واحد التاثير ايجابي من بعد في لونتربرونيا، ان الناس تبغي تستقل ودير خدمه لراسها، لان كلشي كان مخزون لها في شي وظيفه وباغي الامان، باغي الامان. تاخذ تصرفيقه ماق يلا نوض على سلامتك الامان. شفتيه كورونا خلات الاداره في الدول العربيه وحتى المغرب ان يدوزوا للرقمنه. عرضت لينا هادشي بالزربه اونلاين نقضيو كلشي. بلا كورونا ما كانش هادشي. التجاره الالكترونيه دي دير بوك ودارت مع الكورونا. الاخوان ديما حاول تركز مع الجانب الايجابي. الا كانوا جراو عليكم من الخدمه ما تبقاش دابا انا كنقول هاد الهضره وتقول شو مو هذا كيتشفى بها. انا ما مزاليش باش نتشفى فيك ولا ما عندي معاك حتى شي حساب، ما كنعرفكش. مي كنقول لك ديما ركز في الجانب الايجابي باش دير شي حاجه. اشنا هي المقاوله؟ هي كتلقى واحد المشكل عند الناس وكتانفيستي باش تحلو وكتولي كتربح من داك الحل. بنادم حاليا سد عليه الدار، ما باغيش يمشي يخرج يشري حتى مطيشه وخايف، شريها ليه ووصلها ليه وضرب فليسات. اشنو غتحتاج تخسر؟ غتخسر دولار ولا $2 في النهار. غادي تارجيتي في فيسبوك ادز الاريا ديالك، الحي ديالكم، يجيك الاوردر دوز عند الخضار تقطع ولا عند مول الحانوت تقطع وسير وصل عباد الله وتخلص. ومبروك عليك يا معلم. وغادي تحتاج واحد الحاجه اخرى، غتحتاج ماسك. شوف الاخ خاصك تضرب شي ماسك هاد الايام هادي، سواء تبيع سواء تكون هي خارج ضرب ماسك. هذيك الهضره اللي كيقولوا بزاف ديال الناس اللي منهم اطباء ديال ما تضربش ماسك والماسك تيضربوه المرضى، هذيك هضره للاسف غلطه ديال المضفاك. الدول الاسيويه كلشي ضارب ماسك، باش الا قستي شي فلوس من عند شي مصاب ولا قستي شي بلاصه قاسها شي مصاب وجيتي بغيتي تقيس نيفك تنساو، كتلقى راه كاين الماسك تقول لا لا نسى تنعقم يدي. الاخوان حنا راه بشر، كتنسى كدير هكا، كتنسى كدير بحال هكا، كتنسى كتقيس فمك شي حاجه. ملي كتكون داير ماسك ما كيبقى عندك ما تقيس، كتنسى كتقيس كتقول لا خصني حتى نمشي نعقم يدي وعاد ديك الساعه نحيد الماسك ونقيس. شفتي انت نجيتي رجعوا على اخا ما تحتاجش تخدم مع المدينه، تخدم مع الكارتي ديالك. بارك $1 $2 الاشاره في النهار غادي ترون. وبنادم بقى عاقل على السيت ديالك غادي يعاود يرجع يدخل وقت ما خصاتو شي حاجه يكوموندي دوز تقطع وصل مبروك. خاصك معلم ماسك وخصك سانيتايزر وخصك واحد السطل ديال جافيل، في الماء جافيل جنب الباب. ملي تجي تدخل تحل باب الدار لوح الفلوس كامله تما. صبر نوريها لكم في واحد الفيديو فلوس تايلانديه يا معلم. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. ومن ورا ما ديت لوح الفلوس في السطل ديال جافيل، سانيتايزر اللي يديك كمعلم تسانيتايزيهم من ورا يديك كلهم مزيانين. طق تحيد الماسك لوح مبروك معلم، وسير هز الفليسات ديالك نشفهم حلال معلم وحللتي فلوسك معلم. حق الله الى الموت ديال الضحك. يعني شتي ديك البرودوي، شنو هو البرودوي؟ كيفاش نجيبوه من الشينوا والديوانه؟ يا ودي سر بنادم خاص غير الزيت وبصله ومطيشه وبطاطا خاصينو دابا يبوس لك راسك الا قلتي لي نجيو لك حتى للدار يريح ويخلصك ويقول لك شوف. الدراري شخصيا انا شنو كيعجبني في يوكان بزاف وكيموتيفيني وكنقول خاصنا نزيدوا هذا الرقم هذا. ما نقدرش نقول خصني نزيد لان كاين واحد التيم كبير، يعني بحال غادي نبان انا في التوجه وغادي نخلي دوك الناس ودوك الناس كيخدموا 99%. يقدر نكون انا كندير 1%. اللي كيموتيفينا معلم هو الناس كيبانوا ليا خدامه يوميا والناس كتزيد. انا في هذا السوق هذا من 2012 وانا كنشرح للناس كنقول لهم ديروا، ولكن ما كاينش شي دليل تقول لي يعطيني شي دليل ملموس اخي السيمو ان انت كنتي مفيد في هذه الفتره هذه. واش نقدر مثلا نقول لك انايا شحال كنت سبب في الشفر ديال المغرب انه تزاد من الفلوس اللي كتجي على برا بسبب الدراري كاملين تعلموا مني الانترنت ماركتينغ؟ لا ما يمكنش نتراكيو هذا الشفر هذا. وكاين بنادم في ديك البلاد اللي بغى يضرب لك كلشي.
واحد راش قال لي ما عندكش الارقام باش تدوم، يقول لك لا انت باش فتينا. يو كان معلم فيها 1000 مغربي، اكثر من 1000 مغربي حاليا كيديروا اكثر من 20 مبيعه في النهار. هادو المغاربه، ما كندوش على الجزائريين، ما كندوش على مصر اللي هي رقم واحد دابا في يو كان معلم. وهذا الشيء ما كندوش على الارقام اللي كاينه في دول الخليج، ما كندوش على الارقام اللي كاينه في تايلاند ماليزيا دول اسيا، وما كندوش على الارقام اللي كاينه في اوروبا اللي كيديروها الدراري ديال الدروب شيبين، وفي امريكان استراليا نيوزيلندا الدراري خدامين مفرقعينه. صراحه كتحس بواحد الانجاز واعر ملي كنبقى كنتفرج انا والدراري ديال التيم فاشنو قدرنا نديرو. شحال من شاب عاوناه باش يخدم وباقي باقي باقي باقي، ماشي عاوناه زعما صافي سالينا، باقي دابا تنقولوا حنا في 1% باقي جاي. يعني يو كان يقدر تكون واحد الوسيله باش كنعبر الامباكت. على حقيقه انا من 2012 وانا كندوب بزاف الناس خدموا بهضرتي وداروا، كاين ناس ما كتخدمش بيو كان وكنحتارمها، ولكن على الاقل دابا ولينا كنعبروا الامباكت ديال الهضره ديالي. عرفتي شنو هي تكون كدوي ومره عاد كيصيفط لك شي واحد جي ميساج شوف اخويا السيمون اش درت، ماشي بحال دابا كيبانوا لنا المبيعات في كاع الدول بالدقيقه، داكشي لايف بالساعه بالنهار. عرفتي صاحبي واحد الموتيفاسيون فاك كتشوف الامباكت ديال قدام عينيك وكتفرح معلم. كتشوف دوك الارقام وكتقول هادشي والو، هادشي ما هو الا 1% ولا قل، وخاصنا نضربوه في 100 وعلاش لا 1000 ونزيدوا نخلقوا فرص شغل. او كتشوف الامباكت ديالك اصاحبي ماشي ديالي. على حقيقه معايا بزاف ديال الناس حتى هما صراحه اي حاجه واعره كيجيو من وراها فيها بزاف ديال الناس. ما يمكنش انت بوحدك دير حتى شي حاجه، ما يمكنش انت بوحدك دير شي حاجه كبيره. كما قلت في هذا الفيديو هذا يقدر نكون انا 1% ولا اقل من 1%، لان كاين مجهودات ديال بزاف ديال الشباب، ولكن 100% مغاربه، 100% مغاربه. واحد الصندوق استثماري مغربي كبير حاليا كنيغوسيو معاه باغي يدخل معنا، باغي يشري حصه. تعرضوا علينا الفلوس ديال الخليج، قلنا لهم الا ما تفاهمناش معاكم ما تبقاش 100% في المغرب وغادي ناخذوها معلم فلوس الخليج. احنا بالرجوله ما كرهناش 100% مغربيه، شركه تقدت من مغاربه في المغرب اللي مانفيستين فيها باش تسكيلي لذاك الليفل انترناسيونال، فلوس ديال المغرب ما كرهناش. ولكن في الاخر حنا كيهمنا الامباكت. ولكن المهم في هذا الشيء كامل في الاخر هو الامباكت، عدد الفرص اللي غادي تصنع وديجا تصنعات. ولكن هادشي اللي تصنعات كما قلت لك هاد الارقام هادو ما تيفرحوناش حنا، على حقاش الفيجن كبيره. كنقولوا خاص واحد المليون واحد في العالم يخدم. البلاتفورم كامله اوبتيميزيا انها كتطلع البيع، نسبه البيع والاب سيل وداك الصداع، داكشي افكار ديالي. ولكن الفكره ديالي استعملوها الناس، فكره ديال السي زهير بايج والغيساني. زهير كان خدام في ايتسي معروف، ايتسي راه شركه عالميه، وهو كان خدام تمايا في الفرع ديال فرنسا تمايا، كان خدام هيد اوف ديفلوبمنت. وملي كنا جالسين كندويو وعجباتو البلاتفورم قلت وات ذا فاك علاش اصاحبي ما تحلوهاش البنادم كامل. فريمون من تما جات واحد الفكره خطير. على قضيه اخرى بقات حتى مع من كطريح، خاص تكون كطريح مع الناس الواعرين باش ديروا شي حاجه واعره، ماشي طريح مع ما طريح. شكون اللي يجيب لك هذه الفكره هادي ولا هادي اصلا يكونوا كديفلوبو بلاتفورم لراسك يقول لك اجي ردوها لكل شيء مع داك الصاد اللي كطريح مع يومين في راس الدرب. برو بالمناسبه انا راني ماركتر، واخا هذاك ما عادش عليه نبقى ندير الاشهار في الانستغرام ونبقى نقول يو كاين راه واعر هو داك الشيء الاخر حرتوك. ولكن انا معلم كنقول لك جرب، خاصك تجرب هادي وهادي وغادي تستنتج باللي هضرتي هي الصحيحه. في الاخر معلم التجربه هي خير برهان. شد يو كان واحد جوج تاع لي بلاتفورم اخرين اختارهم حطهم تحت التجربه، فرق كبير معلم. واجي ايديتي تشيك اوت في البلاتفورم اخرين، والله لا ايديتيت لي دوك البلاتفورم الاخرين حاولت ايديتي الفورم ديال التشيك اوت، لوان كليك اب سيل صاد ضعاف بالجد. وراه بنادم كيدير 50 60 الف دولار في النهار في الدروب شيبين رحل ليو كان معلم. بيمنت بالانسر ديال تحط 3 ديال سترايب ولا 4 ديال سترايب وبقاو يتقسموا الفلوس بيناتهم، ما كاين حتى شي بلاتفورم معلم. والناس ديال الدروب شيبين عندنا مرونينه اصلا، كاين اللي رحلها على قبل هاد الاوبشن هادي، ما كاين حتى في شي بلاتفورم اخر. زيد عليها الوان كليك اب سيل صاحبي، كليكه وحده قطع من لاكارت ديال خونا اللي شرا، زيد عطيه عروض اخرين دير ياس قطع ليه دارنا وما تقطعش ليه. لي بلاتفورم اخرين مريض داكشي صاحبي وضعيف بالجد. لي بلاتفورم الاخرين كتخلص من الدقيقه الاولى وكتخلص كوميسيون على كل مبيعه، وكتبقى تخلص على لي زابليكاسيون. خلص بغيت لابليكاسيون ديال ريفيوز خلص، بغيتي لابليكاسيون ديال جيستيون تاع الفاريانت خلص، اي حاجه كيخليوك تخلص عليها. ما كيهمهمش معلم انت تربح، كيهمهم هو انت تخلص من الاول. خلص بعتي خلص لي زابليكاسيون غتخلصهم حتى هما قبل ما تبدا عادي. الا كان ممكن تبدا رابح خسران ما سوقناش كوميسيون طالعه، لو كان صاحبي ما كاينش هاد الشيت هذا.
يو كان كتجي كتحل ستور فابور، كتبدا الخدمه فابور، لي زابليكاسيون كاملين عندك فابور، تال كليك ابس وان كليك ابسيل فابور، سير حتى تبيع، تبدا تخلص كوميسيون على المبيعات، الكوميسيون صغيره، لي بلاتفورم اخرى قداك صغيره. يو كان كتخلص 0.25% الا كنتي كدير السي او دي، يعني سير حتى تدخل 10 ديال المليون 10000 دولار عاد تخلص 25 دولار، وسير حتى تدخلها بعدا الاولى، سير حتى تدخل 10000 دولار عاد اجي خلص 25 دولار. والناس اللي كتخدم الدروب شيبين كتستقبل الفلوس باي بال وسترايب، عندهم الوان كليك ابسيل، عندهم البيمنت بالانسر، عندهم ديزوبشن ما كاينينش وما يحلموش بهم في لي بلاتفورم اخرين، امبوسيبل. كتخلص 0.5% وخلي الستور ديالك محلول 7 شهور ما تخدمش ما تخلص حتى ريال. حل الستور ديالك خليه محلول 7 شهور ما تخلص حتى ريال. لي بلاتفورم اخرين يقهروك بديك الريكيورينغ شهريا خاص تخلص. حل الستور ديالك ما تخلص لا هوستينغ لا والو، حل الستور ديالك خليه محلول تما عامين ما تخلص حتى ريال معلم. عندك الميلتي فيسبوك بيكسل، حط بزاف ديال البيكسل من بزاف تاع لي كونت، يتسد لك كونت فيسبوك باقا عندك الداتا في لي كونت الاخرين. الصادره ما وحاجه اخرى كاينه واحد اللعيبه لصحاب السي او دي، كديكلاري داكشي اللي عندك. كتلاحظ ان مع الوقيته فيسبوك تيولي كيعلي الثمن الاعلان لانك خدام الكاش اون ديليفري وكديكلاري كلشي ربح الفيسبوك وانت راك ما رابحش كلشي، 56% اللي كتوصل ولا 52% اللي كتوصل. فيو كان ممكن ديكلاري 52 56. فيو كان انت كتحدد شحال نادي توري الفيسبوك ديال الربح، كتختار النسبه ديال الديليفرابيليتي اللي عندك في الاخر كتدخلها تما وكتولي البلاتفورم كديكلاري الفيسبوك ديك النسبه اللي كتوصل، والثمن الاعلان كيبقى مزيان. الاخوان نوقف هنا، مابقاش نقول يو كان فيها اصلا فيها شي ما يمكنش تقارن بلي بلاتفورم اخرين، لان كاين الناس اللي رحلوا على قبل كاينين اوبشنز اللي ما يمكنش تلقاهم في البلاتفورمات اخرين بلا ما تضيع وقتك. بيمنت بالانسر ما تلقاش، الوان كليك ابسيل عندهم مريض. وشحال هادي الداتا ما عنديش دابا الابديت ديالها، شحال هادي ملي كنت كتبت واحد الجمله ديال عطيني واحد شويه ديال الوقت وتجي نقول لكاع صحاب السي او دي استفدوا في شوبيفاي، لان كان اكثر من 10000 واحد حول الستور ديالو من شوبيفاي ليوك. كاين اللي جاتو ديك الهضره غير غرور، ولكن داك الغرور كان مبني على ارقام، وفي الاخر راه غرور ولكن راه مبني على ارقام فعليه. ان التيم ديالنا بديك الخدمه اللي دار قدر 10000 واحد كان في شوبيفاي في ديك الوقت فاش كتبت داك البوست راه حليو. كان كيف تنا معلم 10000 واحد بانوا لنا حولوا الدي ان اس ديالهم من شوبيفاي لعندنا، فات 10000 انا قلت هدا دونك صافي معلم. كسبت واحد الثقه في النفس خطيره هي باش درت ديك البوستات الدراري، ما راه فريمون ما ساهل. anyway guys باقا غادي نكملوا الدوره ديال الاي كوميرس لان فريمون بغينا بزاف ديال الناس. الخوت اللي تيقول لي ديرهم بالدارجه يمكنش نديرهم بالدارجه، راه المصريين فيو كانوا هما الاولين، ودوك الناس كيسمعوا تيخدموا الجزائريين قربوا للمغاربه، تيبان لي الجزائر يفوتوهم الخوالجه حتى هما. هذا هو علاش كندير الدوره باللغه العربيه، واخا كنعاني مع العربيه. انا الدارجه ديالي الطق كان خاصني كنت كنتسناهم يدرجوا المقرر باش نولي دكتور فهمتي في الجامعه ديال اللغه الدارجه، لان اللغه الدارجه ديالي هربان. وهذا هو الهدف اللي كنقلبوا عليه انا والتيم ديال يو كان كاملين، ندير واحد ليمباكت في هذا العالم هذا. بزاف ديال الناس نخليهم يخدموا في لي كوميرس، بزاف ديال الناس يبداو لي كوميرس، ونكون واحد السبب ديال اننا غيرنا حياه ديال بزاف الناس وصوفينا بزاف الناس، وبسبابنا بزاف ديال الناس بداو المشروع ديالهم، بسببنا الناس تحركوا وداروا شي حاجه وخدموا لي كوميرس وخدموا معاهم الناس سواء يمشيو يوصلوا لهم السلعه، خدموا معاهم الناس كيتصلوا باش كونفيرموا الاوردرز. المهم الخير عند الله، في الاخر الخير راه كاين عند الله واللي كيحسب. انا كندوي من 2012 ليمباكت ديالي ما يمكنش نعبرو. نقول لك مثلا شحال هاد الناس اللي تعلموا هادشي اللي كنقول وبداو تيدخلوا الفلوس، والمغرب شحال ولا كيدخلوا ديال الفلوس من برا بسبب ما يمكنش نعبرو، ولكن بيو كان ممكن نعبرو، واخا احسن عبار هو اللي عند الله سبحانه وتعالى. وهذا هو العبار اللي كنتسناه معلم اللي ما كيزقل لا صغيره لا كبيره. واحد قلت شي جمله واثرتي فيه مزيان، حس بليه خايب حس بليه. وصراحه الانسان فهمتي شحال واحد يقول لي اخويا سيمون انت كدوي لنا على الفلوس والدنيا اشنو وجدتي الاخره الصاد عرفتي شنو يدوي عليك شي واحد الفوق كلاشيك. انا نمرض والله حتى نمرض غادي تجيني واحد الازمه نفسيه فهمتي. شي واحد الفوق كلاشاني مثلا دابا يقول لهم هذاك شحال عطا كاع عطا 100 مليون انا عطيت 100 مليار يضرني خاطر. اما انت الصاد ما عطيت حتى درهم ولا عطيت شي بركه قليله سير حشمه صاحبي. كنقول لك تحرك وراه كاين علاش تحرك، وبالله راه ممكنه، وكما درتها انا راه ممكن ديرها انت، وبالعكس انت ممكن دير ما احسن، لان دابا توفرت المعلومات وتوفرت بزاف الحوايج اللي ما كانوش في العهد ديالي انا وكون كانوا وهلي. تحيه صاحبي وميت ما كدير والو في الحياه وقالت اللهم ارزقنا الاخره. عاد ترزق الحبس لا ترزق معلم، ما ترزق لا دنيا لا اخره. دير شي حاجه، راه العمل عباده. ورينا شي ليفل في العمل، ورينا شي ليفل هربان. اش من هو مرسيدس بان تحلمي بشي لوغان انت عندك
واحد الجاكوار، عندك واحد المازيراتي، شي فيراري، هي ملاوحه داك الحلم اللي تيحلموا به هما انت عندك هي ملاوح. ما تنوريكش هادشي باش نعيق عليك، باش ناثر فيك تحرك. هذا هو الامباكت اللي كنبغي نغرس في الدراري. خدمها معلم عليكم، الخدمه ها شنو ممكن، ماشي كنتصور عليك. ها حياه واحد المضفكر كان عايش في دواري زيكي، دابا عايش في الفايف ستارز هوتيلز، مسافر بخير، فلوس كاين. او بالعكس الاخوان، راه دوك البوسترات تاع 100 100 مليون، واحد الفيديو ديالو حيتين قادوا له واحد الفيديو بالشلحه، حيتين قادوا له فيديو ديال كبور الشعيبيه. والله الاخوان لا داكشي كان انا كنضحك عليه، وراه كنت بارطاجيتهم كاع عندي وما كاين حتى شي مشكل، ومرحبا الف مرحبا. شرا للوالده ديالو فيلا كادو، شرا للوالد ديالو فيرما كادو، عنده مازيراتي، عنده جاكوار، هي مليوحهم في المغرب ما كيسووا حتى لعبه. دابا ملي المغرب وقف في كورونا عاود تجيب داكشي، ماشي كثير، هي 100 مليون، ولكن ما داروهاش بزاف اللي كيدويو. ما نقولش كلمه ما كتبش، وانما نقول كلمه ما تفاهمناش. يعني حنا في الاخر الشركه كنبغيو نبيعوا حصه منها، انا كنملك فيها 15%، كاين الشركاء الاخرين كنبغيو نبيعوا حصه منها، طالبين ثمن، عطاه داك الصندوق استثماري مرحبا، ما عطاهاش راه نشوفوا واحد اخر. بالعكس الساط المعلمين هما اللي تجيو الدنيا ودي تجيو الاخره. الدنيا يتجيو فيها شي ليفل صعيب، فهمتي، شي ليفل كبير، وفي الاخره يتجيو ليفل كبير. اما ديك تا مضفكر يتجي بوشي الاخره، مضفكر ما تجي الاخره لا الدنيا الساط عايش معذب هنا ولا. المهم الاخوان اللي كنت كنبارطاجي معاك شي حاجه، راه الهدف هو كنبغي نموتيفيك، ماشي واحد ليمباكت، بغينا ندير واحد ليمباكت، وراه الله هو اللي كيحسب في الاخر، والله هو اللي عارف النيه ديال كل واحد. وانا راه باغي نتي هنا ولهيه من الاخر. يعني انت شوف واحد ولد دواري زيكي بدا من الزيرو مقاتل فين وصل اللي ولا دابا، فهمتي. نتمنى حتى انت نشوفك شاري فيلا للوالده ديالك، مالي في الوالد ديالك، عندك حتى انت داك القجاق اللي تيحلموا بهم في المغرب. بنادم باغي تيحلم بشي طومي بلا مرسيدس، حاول الصاد تقنع غير واحد بشي حاجه قديتها، حاول تقنع 10 الناس، تلقاها صعيبه. ما عرفتش شنو صعيبه تقنع ما هي فوق 10000 واحد. خويا راه من ديك الساعه كاع ركبتني واحد الثقه في النفس خايبه. خوان راني كنضحك من داك الثقه د الهضره هادي، ولكن المهم الدارجه ديالي واعره ضليع في اللغه الدارجه، بحكم كبرت في مراكش، الرباط، عارف المصطلحات ديالهم، مكناس المصطلحات ديالهم، فهمتي. خديت من بزاف ديال القناه في المغرب، والدارجه عندي بوك، وكنعاني ملي كنكون كندوب باللغه العربيه، واللغه العربيه ديالي مدرحه، ولكن انت توصل الفكره، وهذا هو المهم من اللغه اصلا اللي جدرت باش توصل الفكره. والناس كتوصلها الفكره وخدامه، والمصريين خدامين، الجزائريين خدامين، الخليجيين خدامين، والناس خدامه. الاخوان قبل ما نمشي اخر ستوري، الناس اللي كيقادوا عليا فيديوهات ديال الضحك، بوستيرات 100 مليون، ال100 كبور الشعيبيه، هادو ما داخلينش في هادشي الكلاشات، انا كنحترمكم داكشي ضحك، السيطان كملوا في الضحك، انا ما عنديش مشكل وتبارك الله عليكم. يعني الا كنتي كتضحك هاد الهضره هادي راك انت ما داخلش فيها، كنتي كتكلاشيني راك داخل فيها. المهم راه تحتي مفتوحه معلم، وريني علاش قد، وريني كون قد فمك قد دراعك، كنتي كتضحك راه فيك بليزر. والله اخويا راه ما كاين حتى شي مشكل، وما عندي ما تنتقلقش. حتى الا ما كتبش انفستيسمون مغربي من صندوق استثماري مغربي، ديك الساعه غادي نشوفوا شي صندوق استثماري اخر. مي المهم هو داك الامباكت، عدد الفرص ديال الشغل اللي غادي تصنع، اللي ديجا تصنعوا، ولكن هادشي باقي والو. الخوت بالرجوله التجاره الالكترونيه واحد الفرصه كبيره، ويوكان هي نفس البلاتفورم باش درت انا الملاير الحمد لله، ونيكست ميديا هي اللي كانت خدامه ديك البلاتفورم، وحتى 2020 عاد فكرنا بارطاجيوها مع بنادم. والفكره ديال الغيساني ماشي ديالي. بنادم كيدوا صاحبي وقال لك اجي يجي كلاشيني، باش تكلاشيني خاص نكونوا في نفس الليفل، هادي بعدا خاص تعرفها، الا كنتي كضحك هانيه. اما باش تكلاشيني فريمون تقصحني خاصك تكون معايا في نفس الليفل. اما انت السطرك لتحت اخنوش لا كلاشيني، الا دوا عليا نتخبع شهر ما نبانش. بالمناسبه ندير واحد القضيه، الدراري اللي بغا يكلاشيني يعطي 101 ديال $1000، يفوتني ب $1000، هذاك هو الكلاش، نسميك كلاشيتيني، ونعترف بك ونطاقي كنكتب لك خويا احتراماتي. اما من غير هاد الشرع الهضره خاويه حلا لفم الخاوي. يعني انت شوف واحد ولد دواري زيكي بدا من الزيرو مقاتل فين وصل اللي ولا دابا، فهمتي. نتمنى حتى انت نشوفك شاري فيلا للوالده ديالك، مالي في الوالد ديالك، عندك حتى انت داك القجاق اللي تيحلموا بهم في المغرب. بنادم باغي تيحلم بشي طومي بلا مرسيدس.